كتدخل عندي ما كنتش كنحسب شحال تقريبا العام، يعني ماشي العام، الشهر. صافي، انا هذوك الفلوس كنت كنخبيهم على دارنا، حقاش ما يمكنش يقولوا لي هاد الفلوس منين كيجيوك. فهمتي؟ بقيت كنخبي، مشيت درت compte، بديت كنخبي الفلوس، كنخبي كنخبي كنخبي. كنت باغا نشري دار، زعما ما نقولهاش للدار. من بعد لا، قلت غادي ضروري، المهم قلت غيوقعوا لي شي مشاكل، غنتفرش. فصافي تعرفت على بزاف، واغلبيه كانوا كيطلعوا لي هما دول الخليج. تعلمت نهضر بالسعوديه، بالاماراتيه، بالسوريه، باللبنانيه. بيناتهم. ويلي، واحد يقول لي هلا، نقول لك هذا منين. تخيلوا انا عندي 18 19 عام بحال هكاك، كنت كنميز حتى من الوجه. واحد يماني يجي يقول لي انا من السعوديه، كنطيرو من عرفتي من الشوفه، كنقول لي سير ابويا ما نسير. خلفيتي البنات. شوفي، ما نكذبش عليك، انا صراحة ما كنتش كنتصاحب ولا يعني هادشي في المغرب مع المغاربة وكذا، ما كنتش كنتصاحب معاهم ولا. صافي، surtout ملي دخلت لهذاك العالم، سبحان الله، هما في شكل هما كيقدروا المراة vraiment. زعما خلينا من داكشي ديال المكبوتين وهذا، ولكن لا، ملي هما ملي كيطيحوا على الزين، صافي، بحال ما عرفتش، كيوليو يعبدوك. انا راجل واحد السيدة كنعرفها، كيعرف واحد المغربية في application، واحد البومبا، عمرو ما شاف وجهها، كتبقى كتوريه غير الجسم ديالها. من مرتو حصلات ولقات les virements بزاف، السيدة عمرو ما شاف وجهها كيفاش داير. لقات مصيفط ليها تقريبا 14 مليون، غا هو بوحدو مصيفط 14 مليون ولا ما عرفت اكثر. المهم على الاقل 140 mille درهم وحده. عمرو ملي شداتو قيطي قال لها نعترف لك، نقول لك الحقيقة كامله، وهذه كاينه اللي كاين، ومغربيه وهو اماراتي.